تعال عندك انفلونزا وعم تستخدم مضاد حيوي، هذا الفيديو لإلك مخصوص. حتى تخففوا من أعراض الإنفلونزا فيكم تستخدموا البنادول بجرعة 500 ملغ كل 4 ل 6 ساعات. إذا كان في احتقان بأنفكم مسكر فيكم تستخدموا بخاخ الأوتروفين كل 4 ل 6 ساعات، بشرط إنه ما تستخدموهم أكثر من 4 بخات باليوم الواحد، وما تستخدموهم لأكثر من 3 أيام. ومن الطرق اللا دوائية هي اللي ممكن تستخدموها ورح تفيدكم كتير، خصوصا إذا كان حلقكم متجرح من السعلة، شاي الليمون بالعسل الدافي أو مشروب البابونج. وأخيرا إذا كان في سعلة فيكم تستخدموا أدوية السعلة. رح أترك بالكابشن كل نوع سعلة إيش الدواء المفيد له.